عندنا أمور أساسية لازم تنعمل، وحاكم مصرف لبنان عم بيتبعها. نحن بدنا نخلص الواجب اللي عندنا بهالمرحلة، بعدين لكل حادث حديث. انت خلال الحرب ما بتغير ضباطك. شو قوية، شو قوية الحكمة، أول مرة بسمعها بحياتي. عفرم عليك، أنت سمعانة بلا؟